السلام عليكم إخواني مشاهدي ومتتبعي قناة les cours de transit et du transport et de la logistique. مرحبا بكم في هذا الفيديو، وهو بمثابة استئناف لمراجعاتنا التي نتناولها في كل فيديو حول النظم الجمركية، les codes du régime douanier. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نشوفوا كاستئناف لهذا العمل. كما قلنا غادي نشوفوا بعض لي ريجيم، 3 أو 4 لي ريجيم اللي هما متابعين في لا ليست، اللي هما بالضبط تحت الخانة لي ريجيم ايكونوميك غيد، اللي باقيين حنايا كنقولوا في هاد لا فامي دو ريجيم غيد في لا ليست اللي هي لا ليست ا، حيت هاد لا فامي دي ريجيم ايكونوميك فيها جوج لي بارتي، يعني لا بارتي ا و لا بارتي بي. حنايا باقيين في لا بارتي ا، غادي نشوفوا واحد 3 ولا 4 د لي ريجيم وباش ما نساوش هاد باش ما نساوش واحد النقطة بغيت نشير لها. في الفيديو السابق قد سقط مني سهوا وكنت قلت على أن لو ريجيم دو ميز à la consommation suite daté de transformation sous douane اللي هو 243. كنت قلت على ان لو ريجيم هو 44، يعني هو اللي كيكون ميزا لا كونسوماسيون سويت ديالو. استسمع على هذا الخطا، ماشي 44 سي ان ريجيم دو ميزا لا كونسوماسيون دوطخ اطي، يعني واحد لاطي اخرى، ماشي بالضبط تكون لو ريجيم دو ترانسفورماسيون سو دوان اللي كيكون ميز à la consommation suite datée de transformation sous douane هو الريجيم 430 ماشي 44. 430. أكرر، le régime de mise à la consommation suite datée de transformation sous douane هو le régime 430، يعني 243 كيدخل كوم ادميسيون تومبورير دو ترانسفورماسيون سو دوان، وكنتبعوه الا كنا غنعملوا له ميز لا كونسوماسيون ب 430. استسمح مره اخرى على هذا الخطا او هذا السهو، وغادي نكملوا في لي ريجيم ديالنا اللي غادي يكونوا ان شاء الله 300 و 301 و 302 و 303. غادي نشوفوا كل واحد على حده في هذه الحصة إن شاء الله. إذن قلنا الريجيم 300، هذا هو ريجيم 300. هذا ريجيم ساهل، غير من لو تيتر ديالو شنو كيقولنا ادميسيون تومبورير اتي ماتريال دو ريشيرش هيدروكاربور. هو كيشرح راسو بيدو بحال اللي قلنا هذا ريجيم ساهل، يعني القبول المؤقت بالنسبة للآليات اللي كيتم البحث فيها على الهيدروكاربور، صافي التنقيب على البترول ولا شي حاجة. ملي كيجيبوا ديك الآليات هذوك اللي هما خاصين بهاد لا ريشيرش هادي كيدخلوا في هاد الريجيم هذا اللي هو ريجيم 300 admission temporaire pour le matériel de recherche hydrocarbures. يعني هذا هو شرح راسو بيدو، ماشي شي حاجه صعيبه. عندنا ماتريال كيف داخل في الاطار د هاد لا ريشيرش هيدروكاربور كندخلوه فهاد الريجيم 300. كيبقى لنا الريجيم 301. الريجيم 301 هذا شنو كيقول له التيتر ديالو؟ كيقول لك admission temporaire de matériel soumis à redevance trimestrielle. خصنا نشرحو هذا واحد الماتريال اللي
ندخلوه للمغرب مثلا، كنعملوا لامبورطاسيون في هذا الكادر هذا، وهذاك سوني با مثلا اتي بي ولا هو دو ترانسفورماسيون ولا هو دو كومبونساسيون ديكسبورتاسيون بريالابل ولا حتى حاجه، يعني كيكون ان ماتريال. وغادي نعطيو ان اكزومبل وغنفهموه. دابا مثلا شي شركه هنايا غادي تدخل واحد شي اليات باش تخدم بهم، ودائما كيعجبني نعطي المثل بالمجال الفلاحي. عندنا واحد الشركه اغريكول غادي تجيب دي تراكتور باغ اكزومبل، دي تراكتور، وغادي تخدم بهم الارض وغترجعهم فحالهم نمواليهم. ولا غادي تجيب مثلا دي زونجان اغريكول بحال مواسونوز باتوز مثلا، مواسونوز باتوز في مواسونوز باتوز في الوقت د الحصاد. ولا غادي تجيب مثلا اليونا باغ اكزومبل بزاف كاين ما يتقال ديك كوفر كروك وديك بزاف اليونا بينوز، سا ديبون. حنا غادي نركزوا على التراكتور مثلا. عندنا جا الوقت الحصاد غادي تدخل ليا دي تراكتور غادي تخدم بهم وغتردهم. عندهم هو هاد الديلي ديالهم كيوصل حتى 6 موا رونوفابل حتى هي. الوغ حنا اللي كيهمنا بالدرجه الاولى هو سومي ا رودوفونس تريمستريال، سومي ا رودوفونس trimestriel. Ça veut dire يعني هاد الشركة هادي اللي غادي تجيب هاد التراكتور، إلا ما كانتش متوفرة فيها شي شروط اللي غتعفيها من هاد الرودوفونس تريمستريال، خصها تخلص هاد الرودوفونس تريمستريال. وشنو هما هاد الرودوفونس تريمستريال؟ هو هاد الماتريال غتدخلو وغتخلص من الإدارة ديال الجمارك، غتخلص لها 10% دو لا فالور de ce matériel, la valeur taxable bien sûr, 10% de la valeur taxable, 10% de la valeur taxable de ce matériel, pardon, de ce matériel. غتخلص 10% trimestriellement يعني كل فترة 3 شهور. يعني نقولوا حنايا مثلا جابت هذا الماتريال نهار لو 15 مثلا 12 2020، غنحسبوا 3 شهور. الا ما خرجش هذا الماتريال غنخلصوا له 10% من لا فالور تاكسابل ديالو، من 15 12 2020 الا كازت 3 موا ان تريمستر غادي نخلصوا له 10% من لا فالور تاكسابل. الا زيدنا نهار واحد كنكونوا دخلنا في الدوزيام تريمستر، عاود خصنا نخلصوا له 10% ديالو، خصنا نفوتوا حتى نهار، يعني اشاك 3 موا خصنا نخلصوا له 10% حتى كيكمل المده اللي عنده الحق يبقاها هنايا. اما كنرجعوه ولا كنعملوا له ميز على كونسوماسيون كيبقى لنا لو شو. كاين حاجه وحده نزيدو نوضحوها، هذه كنظن انا واضحه ماشي شي حاجه صعيبه، هي ان هاد التريمستر الاولي كنخلصوا 3 موا، في 3 موا كنخلصوا 10% من لا فالور تاكسابل. دوزيام تريمستر كنخلصوا 10% من الدوزيام من هذا كنخلصوها قلنا السيرفيس دوانيير، كنخلصوها لا دوان الريسيفابيليتي لا دوان ياك. كيبقى على ان هذا الماتريال هذا دائما كيبقى بروبريتي دو ليكسبيديتور اللي صيفطو ليكسبيديتور، كيبقى ما كنعملولوش شي افيك بايمون. هذا غالبا كيدخل سون بايمون، حتى الا كنا غنخليوها نعملوا له ميز على كونسوماسيون من بعد كنعملوا له انغاجمون دامبورطاسيون. اما هذا كيدخل
سون بايمون، ما كيدخلش افيك بايمون. علاش؟ كيبقى بروبريتي ديال ليكسبيديتور، يعني شركه ا في ليترونجي، في ليترونجي اترونجي غادي تصيفط لنا، تقدر تكون شركه الام د واحد الشركه اللي هنايا في المغرب، شركه بي اللي كاينه في المغرب غتصيفط لها التراكتوريس، غادي تخدم بهم وغترجعهم مواليهم. ما غاتعملش، ما غنعملوش لونغاجمون دامبورطاسيون، يعني ما غنخلصوهمش. علاش؟ لان هما خصهم يرجعوا، هذا هو الكادر ديالهم، انهم غادي يدخلوا غير باش يخدموا في المغرب وغادي يرجعوا بحالهم. شنو هما؟ يسون سومي ا غودوفونس تريمستريال، هذه هي القاعده، انهم خصهم يخلصوا 10% من شاك تريمستر. بقاو هنايا ان تريمستر ولا دو تريمستر ولا 3 تريمستر ولا 4 تريمستر، ا شاك تريمستر اون باي هذا. ولا بغينا نعطيو بها ان اكزومبل، بحال مثلا واحد النهار كانت هنايا في طنجة هذا بالضبط، كانت واحد الشركه عندها الحافلات، كانت كتجيب ديك الحافلات كتخدم بهم هنايا. هما الحافلات مرقمه بلوائح اولا بلوحات الترقيم ديالهم لي ماتريكول اجنبيه، كيبقاو هنايا في المغرب وفي شاك تريمستر كيخلصوا 10% من لا فالور طاكسابل ديالهم. ونفس كانت واحد القضيه، واحد الشركه اخرى عاود حتى هي النظافه، كانت كتجيب الماتريال ديالها كتخدم به وكتخلص عليه 10% وكترجعو ملي كتكمل به ديك الخدمه، او بيان 10% من شاك تريمستر، او بيان كيبقى ان تريمستر ولا دو ولا 3 ولا 4. المهم خصو يكمل الفتره ديالو اللي عنده د لادميسيون تومبورير، خصو يخرج اوبليغاتوارمون، خصو يخرج. هذا بالنسبه للريجيم 301 بحال اللي قلنا. غيبقى لنا الريجيم 302، هذا ما كيختلفش بزاف على هذا 302. هذا الريجيم هذا ما كيختلفش بزاف على 301، ماشي غريب عليه بزاف، نفس الشروط كيبقاو، الا انه ما كيخلصش سون بايمون دو دروا de 10% de redevance trimestrielle, اما هو كيبقى سون بايمون، كيبقى كوم بروبريتي دو ليكسبيديتور ديالو ولا مواليهم، كيبقى كيدخل عاود بنفس القضيه، انه كيجوز المده ديالو اللي خصو يجوز هنايا، اللي كتحترم ادميسيون طومبورير ويرجع في حالو. شنو ما كيخلصش هاد الرودوفونس تريمستريال؟ خصنا نتسائلوا علاش. pourquoi il ne paye pas هو نفس الماتريال، علاش ما كيخلصش هاد لي رودوفونس تريمستريال؟ لا ريبونس هو ان لو chiffre d'affaires de la société importatrice de هذا الماتريال، importatrice. le chiffre d'affaires ديالها de هذه la société importatrice، وشنو هما les produits et charges CPC، compte de produits et charges. يعني شنو هو لو برودوي اي شارج ديالها، وكيخصها تكون هذاك الا بغينا نقولوا المبيعات pour l'étranger، يعني les ventes pour l'étranger خصها تكون كتفوت 85%، ما خصهاش تكون كتهود على 85%. يعني عندنا واحد الشركه مثلا الفلاحه، دائما كنعطيو ان اكزومبل، كتعمل اكسبورطاسيون، سي اون سوسيتي اكسبورطاتريس، وعندها مثلا الارض، عندها دي تيغان ديالها، دي تيغان اغريكول، وكيخصها ماتريال باش كتخدم هذاك الارض، وديك البرودوي هذاك كتعمل له ليكسبور.
كتعمل له ليكسبور. يعني خص يكون المبيعات ديالها من لو شيفر دافير ديالها، المبيعات من لو شيفر دافير خصو يكون كيديباسي 85%. علاش كتعمل ليكسبور؟ كتعمل ليكسبور بزاف، والمغرب كيشجع ليكسبور سكيل في ان الديوانه اولا القانون ديال الديوانه كيسمح لها باش تقدر تجيب ماتريال تخدم به بلا ما تخلص له 10% من لو ريدوفونس تريمستريال ديالو، وتستغل ديك الماتريال وترجعو بحالو، بحال لانه دخل مثلا كوم ان امبالاج ولا هذا. غير عطينا اكزومبل كوم ان امبالاج، بحال الامبالاج كندخلوه ما كنخلصوا عليه والو، كنعمروا فيه لو برودوي ديالنا وكنصردوه. هاد القضيه ديال الامبالاج من بعد غادي نعرفوه. اذا شفنا على ان الفرق بين 301 و 302، وحده كتخلص 10% من لا فالور تاكسابل ديالها تريمستريالمون، والاخرى ما كتخلصش. علاش؟ عندها واحد السبب. وهنايا ملي كنعملوا وهادو بجوج بهم هاد لي ريجيم هادو راه كيتعطاو سو دوموند من عند لو شيف دو لا سيركونسكريبسيون دوانيي، ولا من عند لو ديريكتور سو دوموند دو مسيو لو ديريكتور دو لا douane de la douane. الوغ كنعملو الدوموند، كنقولو على اننا حنايا خصنا ندخلو هاد الماتريال. الا كنا كنعرفو راسنا على اننا كتوفر فينا هاد الشرط على اننا سوسيتي اكسبورتاتريس، وان المبيعات ديالنا اكثر من 85% من مبيعات الاكسبورتاسيون اكثر من 85%، كنطلبوا مثلا l'autorisation de l'importation du matériel sans paiement de redevance trimestrielle. ولا كانت كتوفى وكيطلبوا لنا سي بي سي. هاد سي بي سي كونت اي برودوي شارج، كونت دو برودوي شارج. راه هذا سي لا بغيتي تقول سي اون بيس كونطابل. هادي عند الكونطابل ديال الشركه كنطلبوها له كيعطيها لنا. بيان سور كيكون لو شيفر دافير معروف، لو شيفر داشا معروف، لو شيفر دو فونت معروف، لو شيفر يعني دو برودوي اللي برودوينا ولي شارج، يعني المبيعات كتكون باينه اللي تباعت على ليترونجي. الديوانه كتعمل امتيتيتود ديالها، الا كانت كتوفر فينا هذا اوتوريزيوها لنا وكتجوز العمليه بسلاسه. ولا ما كانتش كتوفر كتقول لك لا، الا بغيتي تدخل هذا الماتريال غتدخلو ب 301، غتدخلو ب 301 وغادي تخلص عليه 10% من لا فالور تاكسابل ديالو اشاك تريمستر وصافي. اذا هذا الفرق بين 301 و 302. بقى لنا نشوفوا لو ريجيم ديال اليوم اللي هو 303. هذا الريجيم هذا اللي هو 303 شنو كيقولنا؟ كيقولنا اتي دو مارشانديز ري اكسبورتي. شوف هاد ري اكسبورتي مهمه. اتي دو مارشانديز ري اكسبورتي بور اوبيراسيون دو كوميرس triangulaire. 303. قلنا بقى لنا ريجيم 303. 303 سي ان ريجيم admission temporaire de marchandises réexportées pour opération de commerce triangulaire. هذا الريجيم هذا le plus important فيه هو هذا لو مون réexporté. réexporté نسطرو على réexporté لأنه هو لو مو كلي في هذا لو تيتر هذا. اتي دو مارشانديز ريكسبورتي بور اوبيراسيون دو كوميرس تريونغولير. شنو كيبغي يقول لنا هذا؟ باش نشرحوه ساهل، غنعملوها بتي شيما بحال هيدا. واحد المثلث تريونغل، عندنا لا سوسيتي ا اترونجير، وعندنا لا سوسيتي بي او ماروك، وعندنا لا سوسيتي سي اما غتكون في ليترونجي اولا في لا زون فرونش. اذا هذا بي غي امبورتي السلعه، غتجي من عند ا، غي امبورتي امبور، وغادي يغي اكسبورتي هاد لا مارشونديز. ما غتبقاش في المغرب، غي اكسبورتي هاد لا مارشونديز هذا غي اكسبورتي غي اكسبور فيغ ليترونجي ولا فيغ لا زون فرونش. يعني دخلت السلعه وخرجت. هنا غيكونوا عندنا دوز اوبيراسيون، غيكونوا عندنا دوز اوبيراسيون.
وحده admission temporaire و la réexportation ديالها au même temps. إذا شنو هما الشروط باش نستافدو من هاد لوبيراسيون تريونغولير؟ الشروط هذا في لامبور كنعملو هو هذا الريجيم 303 وفي لا ريكسبورتاسيون فيغ ليترونجي كنعملو مثلا الريجيم 74 وفيغ لا زون فرونش كنعملو 763. يعني هذا 74 سي ان ريجيم دو لا ريكسبورتاسيون سويت داتي اون جينيرال وهذا 763 لا ريكسبورتاسيون سويت داتي فيغ لا زون فرونش. هذا هو لو ريجيم ديالو. هادو لي ريجيم اللي كيديشارجيو هاد 303. قلنا شنو هما لي شروط؟ اذا غيكونوا دوز اوبيراسيون. قلنا لوبيراسيون الاولانيه هي 303 اما 774 او 303 763. نرجعوا للشروط. الشروط هو ان هاد لامبورتاتور هذا اللي هو بي غادي بريزونتي في لا دوموند ديالو هاد لوبيراسيون سيفيكتو l'opération s'effectue sous demande دائما sous demande. الا لاحظتوا هادو اغلبيه كيمشيو بلا دوموند. هاد 300 و 301 302 303 الاغلبيه كيمشيو بلا دوموند sous demande de l'administration يعني مسيو لو ديريكتور ولا هذا l'administration. والشروط اللي كيخصهم يكونوا هو ان لا مارج، هذا هو الشرط الاساسي، لا مارج bénéficiaire entre la facture d'achat et la facture de vente, elle doit être, ou la marge bénéficiaire entre la facture d'achat et la facture de vente doit dépasser 15% de gain, ou là de bénéfice. 15% de gain ou de bénéfice. يعني أكثر من 15% elle est valable. نزيدو نوضحوها بالارقام. انا شريت واحد السلعه من ليترونجي، نقولوا حنايا ب 10000 درهم اولا 10000 اورو كاع ياك. ملي خصني نبيعها بكثار من 15% من لا فالور ديالها. يعني 10000 اورو خصني نبيعها على الاقل ب 10% ديالها هي هذاك 15% ديالها هي 150 اورو. هذيك هو هذاك ديالها 150 اورو. الوغ 1500 الاورو 1500 الاورو. الوغ خصني نبيعها على الاقل ب 11500 الاورو. 11500 الاورو ولا 12000 ولا المهم بلوس كو 11500 اورو. يعني عاد باش كيعطيوني لوتوريزاسيون نستافد من هاد لوبيراسيون هادي. اذا هادي سهله. اما كتكون السلعه ماجه من ليترونجي فيغ لو ماروك ومن المغرب كنعملوا لا ريكسبورتاسيون فيغ ليترونجي ولا فيغ لا زون فرونش. عندي اون سوسيتي في لا زون فرونش. هذه اوبيراسيون تريونغولير. هذه هي لوبيراسيون تريونغولير. سي با غون شوز. سي با دو لا ميغ ابوار. كيبقى لنا واحد الحاجه خصنا نشيرو ليها في هاد لي ريجيم هادو 300 301 302. هادو تو سيز اوبيراسيون اولا توت سيز اوبيراسيون doivent être couvertes par une
caution. هذا هو المهم. Alors deuxième condition من بعد الكونديسيون de la caution bancaire والكونديسيون اللي قلنا ان لا فاكتور خصها تكون الفرق بين لي دو فاكتور داشا اي دو فونت دو 15% من البينيفيس من لو غان ياك باش كتوتوريزي لك باش كتقدر الاداره اوتوريزي هاد لوبيراسيون تريونغولير. وقلنا على ان هاد لي ديكلاراسيون اون جينيرال 300 et 301 et 302 et 303 هادو خصهم يكونوا كوفرت par une caution اللي تقدر تكون كوسيون بونكير ولا كونسينياسيون. وكاين واحد الكونديسيون حتى هو تري امبورطون هو ان le point de dédouanement de l'import اللي هو 303 خصها تخرج ملي غتكون ماشيه vers l'étranger le point de l'embarquement او لا ملي غتكون ماشيه vers la zone franche اللي هو لو بوين عاوتاني دونطري لو بوين دونطري يعني اكسبور الى بغيتي تقول اكسبور لو بوين دونطري يعني هاد ليترونجي ولا لا زون فرونش اللي قلنا كاين الريجيم ديالهم هذا 74 وهذا مثلا فيغ لا زون فرونش 763. من هاد لو بوين هذا ها هو باش تجي بحال هادو لا مارشونديز اولا ديك لو برودوي لا مارشونديز خصها تمشي في واحد الكاميون اولا في واحد فييكول اون جينيرال فييكول خصو يكون بلومبي اولا لا بغيتي تقول سيلي ان كاميون سيلي يعني فيه سيلمون يعني عنده بلومباج ديالو. وهذاك البلومون نورمالمون كتصيفطو حتى هو مع كتانيكسيه دابا بوس كان هذاك شحال لي سيلي غيكونوا يقدروا يديو لك هذاك الكاميون يقدر يدي لك 2 بلون 3 بلون 1 بلون سا ديبون هذاك لو سيل. الوغ هذاك لي نيميرو ديالو كيكونوا افيك ان نيميرو ديك لي سيل باش نزيدو نشرحو مزيان. قلنا هادوك لي سيل خصهم يكون نيميروتي فيهم ان نيميرو كنعملوه كنصيفطوهم كنانيكسيوهم annexé dans la déclaration, dans la DUM 303 باش ملي كيتعطى لك المال لوفي كيكون فيه لو نيميرو ديك لو سيل هذاك لو نيميرو دو سيل يعني كتانيكسيهم للانسبكتور باش هو في ديك لي كي هذا وكيمشي ديك الساعه كيمشي le point d'embarquement ou la zone franche وكاين واحد لا durée à respecter واحد لا durée à respecter من entre point de import les 303 au point d'export les 74 ولا 763.
يعني كاين واحد لا دوغي باغ اكزومبل من البوان دو سا ديبون. الاداره كتعمل واحد ليستيماسيون دو طون، ليستيماسيون دو طون وكتعطيه لك في المال لوفي ديالك. كتقول لك بون من هاد لو بوان ديبار حتى لهاد لو بوان ديبار، مثلا نقولوا حنايا واحد المياد في طنجة طونجيفيل فيغ لا زون فرونش، كتعمل لك مثلا 1 اور، كتخلي لك واحد لا مارش شويه دو 15 مينوت ولا شي حاجه كتعطيها لك باش كتشوف على حساب لو ترافيك روتيي اللي كاين، كتريسبكتي هي كتعمل لك واحد لا مارش هيدا باش كتعرف على ان هاد لو بوان من هاد لو بوان هي تقريبا عندها لاسبي بحال اكي اكوسيون، بحال هكي اكوسيون. هادو هما لي بوان، هادي فهاد الشروط فهاد الظروف بحال هيدا اللي كتجوز هاد العمليه 303. الوغ قلنا كريزومي ان هاد لوبيراسيون دو تريانغولير الا بغيتي تقول دو كوميرس تريانغولير كوميرس تريانغولير، هادو هما الشروط ديالها وهادو هما تقريبا لي كونديسيون اللي كتجوز فيهم. هي فيها شويه د الخدمه ولكن ماشي صعيبه ولا شي حاجه، راهي ساهله وسهله بزاف. بحال اللي شفتوا هاد لي ريجيم 300 و 301 و 302 و 303 سو سون با دي ريجيم كومبلكسي، ماشي صعابين بزاف، ماشي معقدين، ساهلين، وغير بلي التيتر ديالهم كيبان على انهما دي ريجيم ساهلين يتحفظوا وساهلين في هذاك ديالهم، يعني ساهلين في الفهم ديالهم، ماشي شي حاجه كبيره، عاديين بحال سوسون دي زاتي تا هما داخلين في ريجيم ايكونوميك دواني في لي غيد، و تا هما سوسون دي ريجيم سسبونسيف وعندهم اللي كي ديشارجيو بهم لي ريجيم ديالهم دو فيرميتور الا بغيتي. المهم على ما سون دي ريجيم هذا دي ريجيم ساهلين، هذا هو المهم، ساهلين في الفهم وساهلين في الحفظ وساهلين حتى في الاستعمال ديالهم، ما فيهمش دي كومبليكاسيون. بقيت نزيد نوضح واحد النقطة، هو أن هاد لا ليست دي ريجيم اللي عندنا راه سوسون دي ريجيم اللي هما كتارين شوية وحنايا مضطرين باش نشوفو ريجيم بار ريجيم. الوغ هاد الحصص غادي تكون كتيرة، يعني باقي تبعنا مسلسل طويل، يعني فيه كل مره غنشوفوا 2 3 4 لي ريجيم على حساب الوقت. الوغ غادي يكون مسلسل طويل، غير استعدوا له باش تزيدوا تعيشوا مع هاد لي ريجيم حتى نكملوهم ان شاء الله. ما عرفناش بالضبط شحال غادي الحصص غادي يديونا حتى نكملوهم ان شاء الله باش نشوفوا حاجه اخرى، لان بحال اللي قلنا في واحد الفيديو شحال هادي على ان هذا المجال ديال الترونزيت او المجال ديال التعشير مجال واسع ومجال فيه ما يتقال، ومجال فيه الاثاره وفيه شويه د سسبانس بحال اللي كيقولوا، يعني كل ما كتعرف حاجه خصك تعرف حاجه اخرى. وهذا اللي والتعليقات ديالكم والتتبع ديالكم والتشجيعات ديالكم كيجعلوني انا بدي نزيد نستحلى هذا العمل ونحاول نعطي اللي عندي ونحاول نزيد كالرجاء كنجي نعطي اللي عندي ما اقصر في جهدي، كنحاول نعطيه الاخوان ديالي والابناء ديالي المتتبعين والتلاميذ والمبتدئين، وهذا هو الهدف من هذا الفيديو. إلى أن نلقاكم في الفيديو القادم إن شاء الله، أستودعكم الله، ولا تنسونا من صالح دعائكم الدعاء ثم الدعاء ثم الدعاء، وبالدعاء نستمر. يحفظكم الله ويحفظنا جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.